كنحمد الله ونشكره. انسان ابن بيئته، انا كابر في كاريان. شنو بغيتي نخرج كنلعب الجولف؟ mon bébé، فهمتي؟ ردوني كندخل الرجال على مراتي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جينا نوضحوا في هذا الفيديو سبب الكره ديال تحفة شو لدنيا باطمه. خليكم مع التفاصيل. السبب اخوتي هو ان حساب حمزة مون بيبي ضر تحفة كتير بزاف، حيث وصلت به الوقاحة انه جبد ليه الام ديالو، صوروها كانت واقفة مع الخضار او نقولوا كانت كتقدى، وقالوا على انها كدير علاقات مشبوهة مع الخضاره كاملين، وقالوا على ان تحفة لقيط. وهادشي قالوا هو بلسانه، قال على ان الحاجة اللي ضراته بزاف هو الابن ديالو اللي اخترقوا ليه الهاتف ديالو وهزوا شي حوايج منه وبداو كيصيفطوا للاصدقاء، وقالوا على انه شاذ جنسي، يعني السمعة ديال ولدو خسروها ليه، ولدو دخل في واحد الاكتئاب اللي حاد. من تما تحفة حلف على انه غياخد الحق ديالو من هذا الحساب اللي هو حمزة مون بيبي، الحساب المشؤوم، لان بما ان دنيا باطمه كانت مشاركة فيه وهاد تحفة كان متاكد بان دنيا باطمه هي وراء هاد الحساب. داكشي علاش كيهاجمها الى يومنا هذا. غنخليكم مع مقاطع فيديو اللي كتبين ان دنيا لها علاقة بحساب حمزة مون بيبي، خصوصا بالخبرة اللي داروا التليفونات ديالها وديال ابتسام اختها. خليكم مع الفيديو. المهم هذا الطبال، هذا الشيخه، لن اعيدها لكم بل ازيد، هذا الطبال وهذا الشيخه هو الذي يعني جاب لكم التمام. اخواني اخواتي، غادي نطرق لواحد القضية ربما يغفلها الجميع. هاد العصابة ديال حمزة مون بيبي، منهم عيشه عياش، منهم السيمو بالبشير، منهم دنيا باطمه، الم تلاحظوا انهم كانوا يسيطرون على الاعلام؟ تاخذوا هاد النقطة وتبقاو تاولوا في كيسولونا بزاف على سيروا سولوا فينا الاخرين لعل فين كترضى. باكم؟ لا ما نسرح، انايا سرحت راه الجنب سكتني. خد الحماس شد التفاهات. ماشي. هذيك. الحمل عنفتيه على نسيتي اليامات كنتي كتقول لهم غادي نشوهكم في الصباح. اما باش تجيو تستفزوني، راه عرفتي انا الا رجعت كما كنت راه غنجمع كلشي. mais لا صافي، بغينا نبداو واحد الصفحة جديده، ما بغيتوش تخليونا نبداوها كاع، كنساليو من هذا. ماشي لانك كتقول مطلوب، لا انت ما مطلوبش، انت صغير. اليامات كنتي كتقول لهم غادي نشوهكم في الصباح، نسيتي نهار كنتي كتقولي نشدكم نحرككم، نسيتي نهار تقولي للمطربه فنانة مسكينه تقول لها العرجه، نسيتي نهار كنتي تقولي لالاك سعيدة تقولي لها البقرة، نسيتي ونسيتي ونسيتي ونسيتي، نسيتي نهار التأراد اللي عندنا هنايا وعيط لي لبنتي على ال DCF، ها نسيتو نهار صورتو لي فاطمة الزموريه في ال marché. تستوعبي ان دنيا فايتك بمراحل، انا دنيا باطمه فايتك بسنين، انا دنيا باطمه سابقك بشهره، انا دنيا باطمه اسمها كبر منك وكبر من سميتك، انا دنيا باطمه خاصك تخدمي مزيان باش تجري بحالها. رد عليكم، كونوا واقعيين شوية، استوعبوا هذا الشيء. هو غيضركم في خاطركم شوية، mais هذه هو الواقع، خاصك تقبلي الواقع، ماشي تتعاملي على الواقع وتضحكي على راسك. وخايب اصعب احساس هو انه تكون في الداخل ديالك يكون عندك نقص، هذا اصعب احساس، انه عارفه داك الانسان احسن منك وكتعمي عينيك والداخل ديالك عندك هذا الاحساس، هذا واعر. كنتي كتغني في الطواليت وكديري فيديوهات باش يستنجدوا بك ناس اخرين وباش يلا توصلي صوتك لانك ما تقبلتيش في برامج الهواة، هذا ماشي ذنبي. وفي ديك الوقيته انا راك تخيخت في العراسات ودرت الفيديوهات وشبعت واش غنقول لك، وصلت لل finale في بزاف ديال البرامج وبزاف ديال الحوايج. شتي من نور انا نختار بك الثقافة، تركل عليها الله يرضي عليك، تركل راه خايب وكيجيب غتجيبها في راسك. نصيحة الواقع ديالكم، وما كنبغيش نعبر لكم على انتم شنو كتسواو في المجتمع وشنو في نظر الناس. please باش ما تبقاوش تجرحوا وتسمعوا كلام اللي هو الواقع اللي كيضركم وانتم عارفينه من الداخل وكتعانوا عليه، باش ما تجرحوش راسكم وما تحسوش بنقص. فما تبقاوش دائما كتستعينوا بيا، عافاكم. انا حيت خايبة، اللي كيجبدني شي واحد كنخيب، وانا ظريفة كاين اللي عندهم ناس راه معروفين، راه باساميهم، راه اساميهم كبيرة وما كيخلصوش، ما كيبغيوش يجيبوا فنان اللي غالي. هذه حاجة طبيعيه، ماشي لانك كتقول مطلوب. لا، انت ما مطلوبش، انت صغير، انت رخيص. OK. بين بنت فلان وبين بنت فتلان. donc الماضي ديالك عمرك ما تبدليه وغيبقى يلاحقك، وهذا هو المشكل اللي كنت قلتها déjà وغنعاودها. الفنانة مغاربة ما قارينش ال marketing والفن وتكون star. ملي تكون star كذبي كذبه ولصقي فيها، ولكن بيع الكذبة ديالك واعره. ما يمكنلكش تجي الناس عارفينك منين جاية وفين كنتي ساكنة وجاية اليوم الفيلات وتقولي لهم انا بنت فلان. راه ما يمكنش، المغاربة راه ماشي حمير وما ديرهاش بالمغاربه، والمغاربة مع المغاربة راه عارفين شي تيطحن شي. donc الماضي ديالك تيجبدوا لك. donc هذه هي المشكلة اللي هذا هو l'histoire ديال مريم. ولكن انا مريم ما عندي ضد حتى حاجه. انا سولوني على شنو قام ما بين مريم وكريم، وقلت ديك الشيء اللي كاين، ما زدت من عندي، ما جبت مستندات اعلامي. غنهضر على الاعلاميين وتدخل الاعلاميات اللي جالسين تما ينقزوا ويحنقزوا وتقول لك انا فاعله، انا تاركه وانا ناجحه. باش بنتي ناجحه، 5000 دولار اللي تتشدي راه ما غديرلكش ال first class وما غديرلكش المالديف وما غديرلكش les voyages وما غديرلكش، mais هو باطمه ما كتخاف من حتى واحد. سعيدة علاش ما جاوبتهاش؟ ماشي خايفة منها، ثقوا بيا والله ما خايفة منها، وانما ما عرفت جاني عليها واحد البرود القلب معك ديما عارض عليها وداكشي. انا حشمت سيدي، اش غنجاوب فيها وانا كنت في الماء كندير شي حاجة كنعرض عليها وما عقلاتش على داكشي؟ اش غتقولي ليها؟ ما عندك ما تقول، نسى صافي. اما باش تجيو تستفزوني، راه انا الا رجعت كما كنت راه غنجمع كلشي. mais لا صافي، بغينا نبداو واحد الصفحة جديده، ما بغيتوش تخليونا نبداوها كاع. كنساليو من هذا يطلع لينا هذا، والله العظيم ما خليتوناش كاع. انا عندي عتاب كبير لمريم سعيد، يمكن ما تطرقتش لهذا الموضوع من قبل. بنت بلادي وعزيزه عليا، ولكن كنت في يعني كنعاتبها. علاش؟ لانها مجموعة ديال البرامج اللي هما ايتي بالعربي او غيرهم كانت كتكلم عليا بواحد الطريقة كتوصل صوره ديال دنيا باطمه بطريقة غلط. كانت توقف واللي حداها هو يتكلم على دنيا باطمه، ولكن كانت هي كتهضر على دنيا باطمه، كتنزل صور على دنيا باطمه بالفوتوشوب. الله يرضي عليكم، كبروا شوية صافي، راه عينا والله الا عينا. انا بعدا عييت من هاد والمصيبة انه البنادم الا قال كلمة زوينة رجعتو خواف، دوا ولا خايب، ما والله ما عرفنا منين نشدوكم. غير اللي خاصكم تعرفوا انا ودنيا.